ايه. والله ترى راحت هيبتنا ويا ابو حلا يا معودين. ايه. انا رجال شيعي تفتوها علي، رجال شيعي عمي ترى لا فادنا لا كاف ولا لام ولا، انا ما اقدر احكي بالاسماء خاف يعتقلوني، وانا رجال موظف. ايه. وعندي 5 جهال. لا. إيه. ما مجبور. ايه وعندي إيه. راتب. ما مجبور. ايه يا عمي والله العظيم ترى هذا الزلمة اللي ابو حلا كان مسوي لنا هيبة، وان تاريخ، وكان من يسولف بلسان العرب. ايه. يا عمي عيب عيب. إيه. الزلمة يقول عد العرب، الزلمة يقول ينكظم من لسانه. إيه. وان شاء الله ان شاء الله عد كلمتنا احنا وعد لساننا مثل ما يقول ابو عبد الله. ان شاء الله. اهل الكوت الابطال. الله يعزك ويسلمك. نزل لي باشا، نزل خلي يصعد واحد نشوي مثلي.